مرحبا، من رقم قرط. طلع ايده ما في شيء ماسكه، بس رقم قرطي. كاتب هون رقم نايم عليه ماسكه اليوم. وانت ماشي بالشارع بتنتبه على واحد محل هون، هون الموقع حصرا، كاتب رقم. تسأله مرحبا خولاتي، چی ئەڤ؟ ئەڤ رقم لو مثل خاوكري، دخل خاوكري. ئەڤ رقم دو هوت مرو اجاني بيع هالرقم، نمت عليه مشان الغلاف. امنا بالله. شفت بنت 7، اثنين شباب مع بعض 01، شاب ب9، الختيارة ب8، الختيارة ب9، قيزك بحافتو، المرأة الكبيرة ب8، الشاب ب9، الختيار مثله ب9، اثنين شباب بالحلم نازلين ببعض 01، بنت شفتها كمان نفسه على ما أظن كمان نفسه 0. إذا تقول له اليوم، إذا أنت تقول له اليوم بدي أجي على السوري 14 أو 15، كفرت، كفرت. هذاك خبير، هذاك عالم أرقام، خبير أرقام، عنده حسابات في الأرقام، لا أرخميدس ولا فيثاغورس ولا أي حدا منه، لا هو الكل في الكل. خير رقم قرطي، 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 يكروا ليخينة، قرطي.